ville de Tanger comme une notion philosophique pour en extraire une vérité intangible. الفلاسفة كيبحثوا على الحقيقة. أنا فكرت طنجة كموضوع كإشكالية فلسفية وبغيت نبحث على ذيك الحقيقة. أنا أعتقد أن هناك دلالتين وبعدين أساسيين. هذا انعقاد مائدة مستديرة حول طنجة في الفنون والثقافة في إطار المهرجان الدولي للمسرح الجامعي بطنجة. الدلالة الأولى هو أولاً تعريف الوفود الأجنبية بالمدينة، تعريفهم تاريخها. البعد الثاني لاحظنا أن هناك قطيعة ما بين الشباب والتاريخ المغربي، ما بين الشباب الطنجي وتاريخ مدينة طنجة المتميز. عندكم واحد لافونتاج علينا بأنكم شفتوا واحد التاريخ، احنا ما عندناش هاد الفرصة. محتاج يمكن السيد قال بأن ما يمكنش نرجعوا كل مرة بالحنين، احنا محتاجين داك الحنين تقاسموه معنا احنا باش نعرفوا طنجة كيفاش كانت. ما يمكنناش احنا نمشيو نزيدوا قدام المدينة ديالنا بلا ما نعرفوا طنجة كيفاش كانت. هذه فرصة جميلة، ولكن هي غير موضوع الجلسة، هو بحد ذاته مهرجان اللي يمكن ياخذ أكثر من أسبوع غير في الكلام حول طنجة مدينة الإبداع، سواء في الماضي أو في الحاضر وربما في المستقبل. المسرح الجامعي كيعطي فرصة للجامعيين باش يمكن لهم يتناولوا بطريقة علمية المفهوم ديال المسرح في المجتمع، وخصنا نغتنموه فرصة ماشي باش يدوزوا مسرحيات، كيفاش يمكن يكون عندنا منظور جديد لتوظيف المسرحيات في المجتمع. Il avait un cœur d'or. Il y a bien longtemps, nous qui l'aimions tant, il a claqué la porte. Et moi et mon mari avons essayé de le tenir de force. Il avait 7 ans, l'âge de raison. On lui criait. C'est une pièce classique qui est devenue classique aujourd'hui de théâtre de l'absurde. Et nous avons travaillé cette pièce depuis 2 ans maintenant. Et nous pensons que notre lecture, par rapport à notre génération, répond à certaines questions ou pose plutôt certaines questions par rapport à notre génération. C'est une pièce que j'aime beaucoup jouer parce que ça fait longtemps qu'on la travaille et c'est la pièce avec laquelle on a commencé à démarrer la compagnie. Après, comme Badir il a dit, les questions que pose la pièce, je pense qu'elles nous préoccupent tous. Voilà. Après, c'est une pièce qui n'est pas évidente à jouer à cause du texte qui est assez important et des phrases qui ne se répondent pas forcément. Donc voilà, donc c'est plutôt du coup intéressant et drôle à jouer. قيمة الضوء إلا اختاروا، ولكن هاد العائلة اللي تخدم شحال بهم بالسلامة؟ وغير ثلاثة وتقول قشلة التلفازة النهار كامل وهي شحال. احسن عواك
انا العائله اللي خدام عندهم الله يعمرها دار. وين دوك الناس ديال الرومانسيه وديال داكشي، ولكن غير هادشي هما ناس واعيين وقاريين وعارفين بالحق ديال الضوء والقيمه ديالو. فالمكتب كان دائما يراهن على التحسيس في المجال البيئي ومجال المحافظة على الماء وعلى الطاقة المتجددة. والمكتب قد كان منذ التسعينيات كان يقوم بتنسيق مع فنانين ومسرحيين بسكيتشات حول المحافظة على الماء، المحافظة على الكهرباء، وبالتالي فالمكتب يواصل هذا المنهج. كتجينا فاكتوره غاليه ما كنعرفوش علاش، نعرف معنيين ان حنا هما كتبيز الضوء شاعل ما عرفتش علاش هما الاسباب عندنا يد في هذا الشيء هذا. فجمال نور الدين غادي يكونوا يعني في التنشيط ديال المهرجان من هذه الناحيه هذه ديال لوينو، يعني موجودين واحد المجموعه ديال السكيتشات اللي غادي يشوفوهم ان شاء الله متلقي ديال ديال هذا المهرجان، وخصوصا في هذا الموضوع هذا ديال الماء والكهرباء. النهار ما طال ويشعل داك الاورديناتور ما كتسخاش الله يرحم. وعين باش تمشي تتفرج معايا في المسرحيه نقدر نشوفها من الليل، ولكن راه كيضيعوا فيها بزاف ديال الضوء. هذاك غير مسرح صاحبي. ايوا صاحبي مسرح. اش